خلينا معترفين ومتفقين ان انت لو داخل على الفيديو بتاع دلوقتي ده يبقى انت بتعاني من انخفاض في المشاهدات. انخفاض المشاهدات اللي انت بتعاني منه في الوقت الحالي، خلينا اقول لك برضو وخلينا متفقين على كده ان مش انت لوحدك اللي بتعاني منه. موضوع انخفاض المشاهدات بيحصل عند العديد من منشئين المحتوى، اذا ما كانش 98 او 99% كمان من منشئين المحتوى. ممكن تكون لاحظت في الفترة الأخيرة انك عندك انخفاض في المشاهدات، ودايما احنا كمنشئين محتوى تعليمي لما حد بيجي لنا بيحب ان هو يستفسر عن موضوع انخفاض المشاهدات بنبدا ان احنا نحلل القناه بتاعته. ممكن ان القناه بتاعته يكون هو مثلا مش مهتم بالوصف بشكل كافي فمش قادر ان هو يظهر للناس. ممكن يكون عنده مشكله في العناوين فبرضه مش قادر ان هو يوصل للناس. ممكن ان هو يكون مش مهتم بالصوره المصغره بتاعته فبرضه مش قادر ان هو يوصل للناس. مفيش عوامل من عوامل الجذب. يعني لما بنيجي بنحلل القناه بنشوف القناه ذات نفسها اللي فيها ممكن يكون منعها من الظهور للناس او للوصول للناس. ولكن خلينا اقول لك ان مش دايما بيكون العيب في المحتوى. يعني بمعنى اصح ممكن انت تكون ماشي في محتواك بشكل طبيعي جدا، ممكن يكون المحتوى بتاعك بيهم ناس كتيره جدا من الجمهور، ممكن يكون المحتوى بتاعك يكون محتوى ترندي، ممكن يكون المحتوى بتاعك انت كنت بتجيب فيه مشاهدات بشكل كويس جدا، ممكن المحتوى بتاعك تكون انت بتوصل فيه لعدد كبير من الناس وبتلم قاعده جماهيريه من خلال المحتوى ده بشكل كويس جدا، ولكن بتلاحظ انخفاض كارثي في عدد المشاهدات عندك. وساعتها هنا انا ما اقدرش ان انا اجيب اللوم على المحتوى. يعني بمعنى اصح ما ينفعش ان انا اصلا ان انا اجيب اللوم عليك انت كمنشئ محتوى اطلاقا، ولا على المحتوى اللي انت بتقدمه، لان في عوامل تانية وعوامل خارجية لازم انت تكون كصانع محتوى على اليوتيوب لازم انت تكون عارفها، لان العوامل دي هي اللي بتأثر على قناتك وعلى قناتي وعلى قناة اي صانع محتوى تاني. وقبل ما نتكلم في الموضوع وقبل ما ندخل في الموضوع خليني برضه اقول لك ان في ناس بتشتكي وبتقول، والكلام ده بشوفه كتير جدا عندي في القناة وبشوفه كتير جدا في الكومنتات، لما بيكون في انخفاض حاد في المشاهدات في يوتيوب حد بيجي بيقول لي او حد بيجي بيستفسر يقول لي طب ما في قنوات كبيره هي اصلا مش حاسه بموضوع انخفاض المشاهدات ده. هقول لك تمام، انت ممكن تكون وجهه نظرك صحيحه، ولكن خليني اقول لك انا وجهه نظري. دايما صانع المحتوى اللي قناته بتكون لسه مبتدئه هو اللي بيحس بالتاثير اكتر من القنوات الكبيره. يعني بمعنى اصح ممكن القناه الكبيره يكون حصل لها المشكله زيك بالظبط، ممكن يكون عندها انخفاض كارثي في المشاهدات وزيك بالظبط، ممكن يكون عندها انخفاض حاد في الاقتراحات وزيك بالظبط، ولكن مش بتحس بالتاثير ده. طيب ايه اللي مش بيخليها ان هي تحس بالتاثير ده؟ لان القنوات الكبيره بتكون خلاص لمت القاعده الجماهيريه بتاعتها، في قاعده جماهيريه بتشوفها يوميا، في قاعده جماهيريه بتبحث عنها يوميا، في قاعده جماهيريه بتدخل ليها من الاقتراحات يوميا. في ناس كده اول لما بتصحى الصبح للقنوات دي بتروح بحث عنها وبتدخل بتشاهد لها فيديوهات. فمش طبيعي اطلاقا ان انت تقارن نفسك كقناه صغيره بقناه كبيره، لان المقارنه دي مقارنه غير عادله اطلاقا. فعشان الموضوع انت لازم تبقى فاهمه لازم يبقى عندك مقارنه منطقيه، ما تقارنش كقناه صغيره او قناه متوسطه بقناه عندها ملايين المشاهدات وبادئه من سنين على اليوتيوب. دي الحاجه الاولانيه. ندخل على الحاجه الثانيه، ودي الحاجه بقى اللي هتهمك انت دلوقتي، ان في خلال الفتره الحاليه اللي احنا فيها جميع القنوات، سواء القناه قناه مبتدئه او القناه قناه متوسطه او القناه قناه كبيره، جميع القنوات بيعانوا من انخفاض حاد في المشاهدات. لما قناه تبقى داخله على 1,100,000 مشترك والقناه تنزل فيديو والفيديو في المعتاد بتاعها بيجيب من 50 ل 80 ألف مشاهدة في ظرف ممكن يوم، ويجي ينزل الفيديو يقعد على القناة 3 أيام 7,000 مشاهدة أو 8,000 مشاهدة، يبقى المنصة هنا هي اللي فيها المشكلة، يوتيوب هنا هو اللي فيه المشكلة. بس خليني أقول لك هنا إن المرة دي العيب مش من المنصة ذات نفسها. يعني كنا دايما قبل كده لما بيكون في انخفاض في المشاهدات ممكن كان بيبقى في مشكلة في يوتيوب، ممكن كان بيبقى في تحديث في يوتيوب، ممكن كان بيبقى في خلل في احتساب المشاهدات في يوتيوب، لكن المرة دي مفيش أي حاجة من الحاجات دي. يعني المنصة ذات نفسها مفيش عليها أي غبار، المنصة ذات نفسها مفيش عليها أي حاجة تماما، الأمور ماشية بشكل طبيعي. طيب إيه اللي حاصل بسببه انخفاض المشاهدات؟ وده اللي هينقلنا على الحاجة اللي بعد كده، وهي تأثير العوامل الخارجية. يعني إيه تأثير العوامل الخارجية؟ العوامل الخارجية اللي أنا أقصدها من الموضوع ده وهي الأحداث السياسية اللي بتحصل في الوقت الحالي، أيا كانت بقى إيه هي الأحداث اللي بتحصل في الوقت الحالي. هديك مثلا أبسط مثال وهو موضوع التهجير اللي بيحصل الأيام دي. فكل الناس مهتمية دلوقتي إن هي تعرف الأخبار وبتتجه عشان تعرف الأخبار دي، فبتتجه للقنوات الإخبارية، بدليل إن أنت لو دخلت على أي قناة إخبارية أو أي قناة بتقدم محتوى إخباري أنت مش هتلاقي عندها انخفاض في المشاهدات إطلاقا، أنت هتلاقي عندها ارتفاع وازدهار في المشاهدات بشكل كبير جدا، لأن ده ترند في
محتواهم، وكل الناس بتبدا ان هي تبحث عن الحاجه اللي عايزه ان هي تعرف الخبر بتاعها، بتبدا كل الناس ان هي تسمع للاخبار واهتماماتهم كلها بتتنقل للمحتوى الاخباري. فكده المحتوى الاخباري ما بيتاثرش بالموضوع، لان المحتوى الاخباري ده ترند في محتواه وبينقل الاخبار للناس. انت لما بتكون عايز ان انت تبحث عن خبر معين او تشوف خبر معين، بتدخل على القناه الاخباريه او بتدخل على البحث في يوتيوب، بتعمل البحث بتاعك ايا كان ايه هو البحث اللي انت هتبحثه، هيبدا يظهر لك المحتوى الاخباري او القنوات الاخباريه، او هتدخل على اي قناه اخباريه انت بتتابعها وهتبدا انك تتابع الاخبار. انت بتعمل كده، انا بعمل كده، زي ما غيرنا كتير جدا من الناس بيعمل نفس الموضوع ده. فكده اصبح ان اهتمام المشاهد اتغير. اهتمام المشاهد بدل ان هو مثلا ما كان بيشاهد محتوى تعليمي، بدل ما هو كان بيشاهد محتوى طبخ، بدل ما هو كان بيشاهد محتوى جيمنج، بدا ان هو يتجه لقنوات الاخبار. كده اهتماماته اتغيرت، مكثف كل وقته ان هو يتفرج على المحتوى الاخباري عشان يعرف الاحداث اللي دايره دلوقتي دايره على ايه بالظبط وهتنتهي على ايه. يعني بمعنى اصح كده عشان اختصرها لك، المشاهد ذات نفسه بيبقى مش مهتم بالمحتويات اللي هو اصلا كان بيتابعها في الطبيعي، وبيهتم بمحتويات تانية او المحتوى الاخباري اللي هو بيبحث عنه واللي هو بيدور عليه. بيبقى مش فاضي بمعنى اصح للمحتويات التانية. وعلى فكره اللي انا بتكلم عليه دلوقتي ده مش بيحصل في مصر بس، لا ده بيحصل في دول تانية كتير جدا. الناس بتبقى في حاله توتر، بتبقى في حاله قلق، بتبقى في حالة ذعر، فبالتالي بيقل التفاعل بتاعهم مع المحتويات التانية اللي زي وزيك وزي اي واحد منشئ محتوى على منصة اليوتيوب. ندخل على الجزء اللي بعد كده وهي الخوارزميات وتأثيرها. يعني ايه يا عم هشام الخوارزميات وتأثيرها؟ انا افهمك الموضوع عشان انت تبقى فاهم برضو منصة اليوتيوب ماشية ازاي. لما بيكون في احداث معينة شغلة الناس والناس بتدور عليها بشكل كبير وبتبدأ ان هي تبحث عنها بشكل كبير، وبيلاقي ان في محتوى معين الناس متجهة له. يعني لو نفترض مثلا ان دلوقتي 80% او 85% الناس اهتماماتها بالاخبار، او الناس متجهه للاخبار، او الناس متجهه للاحداث السياسيه، وبتشوف ده وبتبحث على ده كتير جدا في منصه اليوتيوب. فاجباري كده الخوارزميات هتتغير وهتبدا ان هي تنشر المحتوى الاخباري والمحتوى اللي هو له علاقه بالاحداث السياسيه والمحتوى اللي هو له علاقه بالاحداث الجاريه في الوقت الحالي، هتبدا ان هي تنشره بشكل اكبر من المحتويات التانيه. يبقى كده اصبح ان الخوارزميات ذات نفسها بتاعه يوتيوب بدات ان هي كمان تتغير بناء على تغيير اهتمام المشاهدين، وبناء على تغيير اهتمامات محركات البحث، وبناء على الاقتراحات. لان بكل بساطه انت لما تيجي دلوقتي تدخل تبحث على حاجه او تشاهد خبر معين او تشاهد مثلا قناه اخباريه معينه، انت بعد ما تخلص الفيديو انت هتلاقي في الاقتراحات عندك هتلاقي نفس الحاجات اللي انت تابعتها ونفس الحاجات اللي انت اتفرجت عليها اللي هي المحتوى الاخباري. ولو رجعت للصفحه الرئيسيه بتاعت يوتيوب هتلاقي المحتوى الاخباري مالي الصفحه الرئيسيه عندك. فكده اصبح ان الخوارزميات ذات نفسها بدات ان هي تغير الاهتمامات بتاعتها بناء على المشاهد، فبدات ان هي تنشر المحتويات دي بشكل كبير جدا. عشان كده هنرجع للنقطه اللي احنا اتكلمنا فيها من شويه، ان قنوات الاخبار واللي بتنقل الاحداث السياسيه والاحداث العالميه اللي بتحصل في الوقت الحالي مش هتلاقيها ان هي متاثره اطلاقا بالمشاهدات، بل بالعكس هتلاقيها بتجيب ملايين الملايين من المشاهدات. وبالتالي طبعا طالما في تفاعل من المشاهدين على الفيديوهات دي او على النوعيه بتاعه الفيديوهات دي، ممكن ان هي تبدا ان هي تظهر اصلا للمشاهد اللي هو غير مهتم بالمحتوى الاخباري. يعني لو نفترض مثلا ان في فيديو عن حدث معين نزل في قناه اخباريه ما، والفيديو ده ضرب مثلا ترند، جاب مليون مشاهده مثلا في اقل من يوم، ممكن تلاقي اصلا ان الفيديو ظاهر لي وانا اصلا واحد مش مهتم اساسا بالمحتوى الاخباري ولا بتابع المحتوى الاخباري. فعرفت ليه بقول لك ان الخوارزميات بتاعت يوتيوب بدات ان هي تنشر المحتوى ده حتى للناس اللي هي غير مهتميه بيه، لان هي شافت ان اهتمام الجمهور بالفيديو ده اهتمام عالي جدا واهتمام كبير جدا، فبدات ان هي تروج له بشكل اكتر. فبالتالي بيقلل ظهور المحتويات اللي زي محتوايا ومحتواك واي محتوى على منصه اليوتيوب ايا كان ايه هو. وخليني برضه اقول لك على حاجه بمناسبه الموضوع ده، لان ده حصل عند كتير جدا من منشئين المحتوى اللي جم اتواصلوا معايا خلال الفتره الاخيره وبداوا ان هم يلاحظوا الموضوع ده في قنواتهم، ان اصلا الفيديو بتاعهم بيبدا ان هو يقترح على المحتوى الاخباري. بيبداوا ان هم يفتكروا ان المشكله في المحتوى. لا، هو المشكله مش في المحتوى، هو المشكله ان المشاهدين بدات ان هي تشوف المحتوى الاخباري بشكل كبير، فتلقائي لازم ان انت تشوف في الاقتراحات عندك ان هي مشتته. يعني دي مش اقتراحات خاطئه، لا اطلاقا، دي مش اقتراحات خاطئه تماما. هو الموضوع كله دلوقتي متوقف على ان الناس اهتماماتها متغيره ومتجهه لحاجه معينه، فبالتالي فيديوهاتك ممكن تلاقيها بتقترح على المحتوى الاخباري بشكل طبيعي خالص. يعني العيب مش في قناتك نهائي. طيب يا عم هشام، دلوقتي انت جيت اتكلمت معانا عن سبب انخفاض المشاهدات. انا واحد كمنشئ محتوى، انا اواجه الموضوع ده ازاي؟
جاي. خليني برضه اقول لك على حاجه، والحاجه دي انا واحد من الناس انا ماشي عليها، بدليل ان انا هرفع لك الفيديو ده دلوقتي وانت هتشوف الفيديو ده، وانا عارف ان المنصه فيها انخفاض في المشاهدات، وانت عارف ان المنصه فيها انخفاض في المشاهدات، بس انت واجبك عليا ان انت تشوفني، وانا واجبي عليك ان انا اطلع اوضح لك الفكره فيها ايه. انت نفس الكلام، انت في جمهور مستنيك، في جمهور قاعد مستني فيديو منك، حتى لو هو مش هيتابعه اول لما انت تنزل الفيديو، ولكن خليك على يقين كامل ان طول ما الفيديو موجود على منصه اليوتيوب لازم هتلاقي اللي بيتابعك، حتى لو اللي بيتابعك ده عدد صغير من الناس، ولكن لازم ان انت تبقى مستمر بشكل طبيعي خالص. لان بكل بساطه احنا دلوقتي عندنا انخفاض في المشاهدات. انا واحد من الناس، وانا بتكلم عن نفسي، انا ماشي بالمبدا ده، ممكن انت ما تكونش ماشي بيه ولكن انا ماشي بيه. ايه هو المبدا ده؟ ان انا لما بلاقي انخفاض في المشاهدات في يوتيوب انا باخد الموضوع تحدي. يعني ايه باخد الموضوع تحدي؟ انا مثلا رتم القناه بتاعتي بيجيب مثالا 5000 مشاهده في اليوم، لما بقل عن ال 5000 مشاهده في اليوم انا ببقى حابب ان انا اطلع لهم تاني عشان ما اوقعش الرينج بتاع قناتي ده، فببدا ممكن ان انا بدل ما انزل لك فيديو ممكن ان انا انزل لك فيديوهين في اليوم. ليه؟ عشان اعمل موازنه، عشان ما يحصلش عندي الانخفاض الكارثي في عدد المشاهدات ده، فببدا ممكن ان انا اكثف جهدي شويه على القناه. انت لو عملت كده والله العظيم ما هتحس باي انخفاض مشاهدات اطلاقا، ايا كان محتواك ايه. انا مش بتكلم دلوقتي على محتوى معين، انا دلوقتي واحد منشئ محتوى زيك، فانت لازم تكون عارف ولازم تكون فاهم ان انقطاعك عن القناه في فتره انخفاض المشاهدات ده مش من رايي الصواب خالص. انقطاعك عن القناه في فتره انخفاض المشاهدات انت كده ما بتعالجش المشكله، انت كده بتحل مشكله بمشكله اكبر، لان قناتك هي اللي هيتاثر عليها بالسلب. اليوتيوب بيعاملك وبيعاملني على اننا احصائيه، احنا بالنسبه له مجرد ارقام لا اكتر ولا اقل. هو بيتعامل في نشر القنوات وفي اقتراح القنوات على الارقام اللي هو بيشوفها من صانع المحتوى، فلازم انت تعمل موازنه في الارقام دي. ما تحاولش ان انت تنقطع عن قناتك، اشتغل بشكل طبيعي خالص، لان فيما بعد هتلاقي ان الفيديو اللي انت نزلته في فتره انخفاض المشاهدات بيجيب مشاهدات. انا نزلت فيديو من فتره تقريبا الاسبوع اللي فات اللي هو الفيديو بتاع ال1000 مشترك، ال1000 مشترك ده والله قعد يوميها 200 مشاهده، وده كان مش الطبيعي اطلاقا بتاع قناتي لما الفيديو بينزل، الا لو انا عامل فيديو بحثي ده موضوع تاني. ولكن الفيديو بتاع ال1000 مشترك اللي انا نزلته ده بدا ان هو يشتغل تاني يوم الساعه 3 العصر. يعني انا كنت منزله يوم الخميس اللي فات الساعه تقريبا 8 بالليل، اشتغل الفيديو تاني يوم الساعه 3 العصر. انت متخيل فرق التوقيت؟ بدا ان هو يشتغل وبدا ان هو يجيب لي مشاهدات. فانت نفس الكلام، حتى لو انت بتعاني من انخفاض المشاهدات مش حل ان انت تنقطع، لا انت تستمر زي ما انت، لان الفيديو كده كده هيجيب مشاهدات. وافتكر ان انت بتعمل حاجه انت بتحبها، وافتكر في نفس الوقت ان في جمهور مستنيك حتى لو عدد الجمهور ده عدد قليل. حاول ان انت في فتره انخفاض المشاهدات ان انت تاخدها تحدي ما بينك وما بين نفسك، ان انت تعالج انخفاض المشاهدات بان انت تنشئ فيديوهات، بان انت تطور في نفسك، بان انت تشوف الترند في محتواك ايه في الفتره دي، تبدا ان انت تتكلم عنه، هتظهر للناس وهتظهر للجمهور وهتلاقي جمهور جديد بيجي لك. لكن مش الحل تماما ان انت تسيب القناه بتاعتك، مش الحل تماما ان انت تنقطع عن القناه بتاعتك باي حال من الاحوال. اللهم بلغت اللهم فاشهد. لو عندك دلوقتي انخفاض في المشاهدات انزل اكتب لي تحت في الكومنتات عشان برضو تحس انك مش لوحدك، وفي نفس الوقت هتلاقي ان في ناس كتيره جدا بيعانوا من الانخفاض ده. ولكن خدها مني كلمه من واحد منشئ محتوى تعليمي، ان المشكله مش عندك انت، المشكله في اهتمامات الجمهور في الوقت الحالي. لو عندك اي استفسار او عندك اي سؤال انزل كده تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك واشوفك الفيديو الجاي. سلام.